الخوت بالرجوله، مورا هاد الماتش هذا اللي تفرجنا فيه ديال مالي والمغرب، واش باقي تفكروا باللي ان المغرب هو المرشح الاول؟ راه حاجة باينه، راه بين اللعمه بهاد الاداء اللي لعبنا به اليوم، راه والله لا دينا حتى كاس الماء، ماشي coupe، ماشي كاس افريقيا، كاس الماء ما غنديوش. تخيلوا معايا باللي مصر، ياك حنا l'effectif عندنا، تنهضروا حنا على التركيبة البشرية اللي عندنا، احسن من مصر، احسن من تونس، احسن من الجزائر. وهذا الشيء ماشي بالاعترافات مثلا ديالنا حنا كمغاربه، وبالاعترافات ديالهم هما، الاعترافات ديال الصحافة ديالهم هما، تيقول لك باللي حنا عندنا اقوى تركيبه بشرية دابا كاينه بالنسبة للعرب en général. ولكن ملي تدخل شي تتفرج راه الضحك، والله الضحك، الضحك والفقصه والكلاخ بهاد le terme. من ورا الدورة مالي، راه فاش لعبنا معاه راه باش تعرفوا راه خارجه لعباش معنا كره، ولكن راه السي الركراكي عقيم تكتيكيا، عقيم، ما لقاش حلول، ما لقاش حلول والو، ما لقاش كيفاش يدوز، كيفاش يخترق الدفاعات ديال مالي، لدرجة ان l'entraîneur ديال مالي فاش سالا الماتش شنو قال لهم؟ قال لهم ما يمكنش المدرب، ما يمكنش l'entraîneur انه يطبق نفس الخطة ديما وتنجح ليه. هادشي فاش فكركم نتوما في التصريح ديال المدرب ديال جنوب افريقيا، حتى هو قال فاش كانوا جنوب افريقيا قصاو المغرب قال علينا نفس التصريح، قال لك باللي راه ان المنتخب المغربي او بالاحرى مدرب المنتخب المغربي ضعيف تكتيكيا وعنده واحد النمطية تيلعب بها ديما، وتيفكر باللي راه انه هذاك اللعب النمطي اللي كيدير انه ديما غينجح ليه، ولكن ما نجحش ليه. راه هذا هو المشكل. تخيلوا دابا نساو هاد الهضرة كاملة علينا حنايا، حنا مكلخين وحنا المغاربة كاملين ما تنفهموش في الكره.